الله يساعدهم. لغاتي. بس قل لي بلا زحمه، منين اطلع للعلاوي؟ منا على اليمنى والزم السريع واطلع. السريع مسدود. بالخوه. لا، بالصبات، السمج طالع مظاهره. بس قل لي بلا زحمه، ايش عندكم طابقين سايد ثاني بالشط وقاطعي؟ سيد، احنا صيادين، نصيد ونسقف، انت شدك هنا؟ واحنا هم على باب الله، نصيد ونسجن. شو ما شايفك لعد؟ لكاني كوسج مفيد، ايرباك، فتحة سقف وتبريد. فدوى الجية الحكومة سيدي، هلا بيك وهلا بالحكومة سيدي، فدوى الهالشوارب الحلوة فديتهن سيدي. خلاص شلبت لك بابا، انتم ملتزمين بتعليمات الصيد؟ اوراق بالزورق عندكم؟ تعرفون التعليمات شنو؟ انا اخلاق ما عندي، تريد من عندي اوراق واجازه، وبعدين شنو تعليمات الصيد؟ تريد نطلع السمكه اقول اعطيني هويتك قبل لا اصيدها؟ هو هذا حكي سيدي؟ الله يا كوميدي، وانا عبالي دجله ناشف من ورا مخطط خارجي، اثاري من ورا الكوميديا مالتك. والله احنا ناس فقرة سيدي، امشي بصف الشبكة سيدي، والله احنا عايشين على هالكم سمكة نصيدهن، انتوا عايفين الحرامية الكبار وجايين علينا سيدي، الله. لك انت قهرتني. لا، انا مقهور، لا وجلدي كزبر يعني، وازيدك من الشعر بيت راح ابكي، مو بس راح ابكي، الشرطه ابكي ابكي يا ولد، انت وين ابكي؟ بس لك تبيع وطنيات براسي. لك شنو قدامك؟ سمكة قاقي، تاكسي ما يرجع الباقي، توم كروز بمسلسل عراقي. سيدي، احنا صيادين مو حراميه. من يقول؟ اعبر اعبر اعبر، فتش الزورق. هلا هلا بيهم. الله يخليك، الله يخليك. سيدي، هاي شنو هاي؟ سيدي. رمانات. رمانات. لان شو تسوي فين يابا؟ سيدي، انت ما تعرف، هذا الرمان نذبه بالمي السمك يطوف. واني كل هاي الفتره مفتهم الصيد الجائر غلط، عبالي تذبوا له ورقه مال تهديد يخافوا يطلع برا المي. سيدي، هذا هواي سلاح. وهذا السلاح شو تسوي بيه يابا؟ تشوي بيه السمك ورا ما تصيده؟ لا سيدي، هذا سلاح شخصي. سلاح شخصي؟ لك اليوم اسحق شخصيتك بساع وانزلك ثلاث ارباع واسويك فرجه للكراده وللدوره والبياع. شوف هاي سيدي. هلا. هذا. هلا، هذا شنو يابا؟ مرات نتريق سياح شيشياتين، فهذا طحين تمن، وهاي سيد هاي حبوب باراسيتول، خاف تطلع عندنا سمكه حامل راسها يوجعها، حبتين تحت اللسان وتمشي كل الامور. لك سمكه حامل تريد تمشيها على كامل؟ لك اليوم العب بيك لعب، اليوم اراويك نجوم الظهر، لك هن نجمتين، نجمه بالجو الصافي والنجمه الثانيه على اجتافي، وهذا جسر يشهد. لا سيدي، كل شيء ولا صرافيه، ترى انا خوالي اربعه راحوا من ورا الصرافيه، خوب الصغير ما تلحقنا له، خطيه مات بالدقه الصغيره هاي. لك عبالك انت من تختل هنا الداخليه ما تلزمك، راح اقول لك كلمه للتاريخ: اذا العراقي بطل سهر، واذا المتزوج ما مات من القهر، واذا وزعوا راتب بنهايه الشهر، الزمك لو تختل بنص المي وبالبحر. الله. على راسي سيدي.